السلام عليكم. تخيل كده انك بتشتري حاجه اونلاين، تقدر تعدل في السعر بتاعها. او تخيل ان الاي بي اي بترجع لك داتا المفروض ما تشوفهاش بتاعت ناس تانيين. النهارده هنتعلم سوا الثغره رقم 3 اللي اسمها بروكن اوبجكت بروبرتي ليفل اوثرايزيشن او اختصارها بوبلا. ودي دمج ثغرتين كانوا منفصلين قبل كده: الماس اساينمنت واكسسيف داتا اكسبوجر. تعالوا بينا نشوف سوا. خليني الاول اقول لك ايه هي البوبلا، بس قبلها هقول لك ايه الفرق بينها وبين البولا بتاعت الحلقه اللي قبل اللي فاتت اللي اتكلمنا عليها قبل كده. لما حد يوصل لاوبجكت مش بتاعه في اوبجكت، بتحصل لما حد يوصل لاوبجكت مش بتاعه. زي مثلا ان انا بجيب بيانات يوزر تاني، ان انا بغير الاي دي. تمام. طب البوبلا بقى بتحصل جوه نفس الاوبجكت، المشكله في البروبرتيز بتاعته. يعني اول مثال اللي هو الاكسسيف داتا اكسبوجر، اللي بقى بترجع لك بيانات اكتر من الفرونت اند محتاجها. يعني ممكن مثلا يرجع اليوزر ده عنوانه فين، الميل بتاعه ايه، وهكذا. طيب الحاجة التانية الماس اساينمنت، لما الاي بي اي بيسمح لك انك تعدل في فيلد المفروض انها تكون بروتكتد، زي مثلا الرولز او برايس او مثلا في ديسكاونت وهكذا. خلينا نشوف الاتنين دول على ارض الواقع زي ما متعودين، ونجرب مع بعض على سي ار اي بي اي. ده هنا الابلكيشن بتاعنا اللي بنجرب عليه سي ار اي بي اي زي ما اتفقنا. هعمل لوجن بيوزر يوزر ايه، كنا عاملينه قبل كده في الحلقات اللي فاتت. وهفتح الانسبكت عشان اشوف النتورك، واروح على كوميونتي. هنا كوميونتي ده فيه كل ايه بوستات والناس عامله كومنت وهكذا. طيب تعالى كده نبص بقى النتورك مرجعه ايه. هروح على الاي بي اي بتاعت الكوميونتي دي واشوف الريسبونس. هنا مثلا الريسبونس تيست ده عامل تمام. بص، ركز كده معايا، هتلاقي راجع ايه تاني في الريسبونس. راجع الايميل والفيكل اي دي بتاعت اليوزر. فكده في بيانات زياده راجعه اصلا انا مش محتاجها، ولا حتى محتاج انا داخل اقرا كومنتات او بوست. ليه؟ انا مثلا هشوف الفيكل اي دي بتاع اليوزر، كل يوزرز بقى عاملين كومنتات بياناتهم كلها ظاهره. كل يوزر ظاهر له الايميل بتاعه والفيكل اي دي بتاعته. خلينا بقى نعمل ده على اي بي اي دوج. هروح هنا على اي بي اي دوج الاول واعمل لوجن عشان اجيب بس التوكن معايا، وهضيف اي بي اي جديده واسميها اللي هي الكوميونتي، واجيب الباص بتاعها والاوس احطه البيرر توكن وادوس سيف. ودلوقتي كده ايه اقدر اعمل سند. دي كده الاي رجعت لك طبعا الداتا اللي احنا شفناها على البتاع. طيب دلوقتي بقى، فاكرين في الحلقه اللي قبل اللي فاتت لما اتكلمنا ان انا ممكن اجيب الاي دي من مكان تاني واقدر اغيره عشان اجيب بيانات حد مش بتاعتي اللي هي البولا. فده دلوقتي الربط بين البولا والبوبلا. انا هنا جبت اي دي بتاع بتاع عربيه روبرت ده، وانا اصلا مش روبرت. واروح على الجيت فيكل، احط الاي دي، وهلاقي مكان عربيه روبرت اللوكيشن بتاعه رجع لي، وانا اصلا مش روبرت. فهنا ربط الثغرتين ببعض. دلوقتي هنشوف الوش التاني للبوبلة. ماشي، هروح دلوقتي على الشوب. انا هعمل اوردر للويل دي، هقول له باي. انا كده اشتريت الويل دي، الاوردر ديتيلز بتاعتي انا شاري منها كوانتيتي واحد. طيب تعالى كده نشوف الايه الاي باي بتاعت الاوردر ديتيلز دي. لو جيت خدت الباس كوبي ونروح نضيفها في اي باي دوج، هنقول هنا اوردر، واحط الباص وابعت كده سند. جابت لي ايه كل الاوردرز بتاعتي. تمام ماشي. خلينا بس اول نسيبها عندنا. طيب لو انا جيت دلوقتي عايز اعدل بقى في الريسبونس ده او في البادي ده، هدوس هخليها بوت وجيسون، واضيف هنا نقول مثلا كوانتيتي 5. بعد ما خدت الكوانتيتي 5 هدوس سند. بعد ما دوست سند هنا زي ما انتم شايفين الاوردر الكوانتيتي بتاعته بقت 5. لو جيت رحت على الاوردر بتاعي على اليو اي وعملت ريفريش، هلاقي ان هو تعدل بقى 5. اولا بقى كده في ايه بقى في الاي بي اي السيرفر قبل البروبرتيز دي وقبل ان هو يعدلها، وعدها عادي مفيش اي مشكله.
طب كده ان الاي بي اي دي ما عندهاش وايت ليست ان للفيلد ده ان المفروض اليوزر يعدل فيه او لا. كده ممكن اي حد يستغل الثغره دي ان هو يغير مثلا سعر حاجه، زي ما انت شفتوا كده، يغير كوانتيتي حاجه اوريدي اشتراها خلاص. ممكن مثلا انا مثلا معايا اشتراك مثلا في جيم جولد مثلا، او في سايت ما عندي اشتراك جولد فليه خصم بتاع 30%، فانا اخش اعدلها اخليها بلاتينم هياخد مثلا 40% او اكتر، وهكذا. طب ازاي نصلح الموضوع ده؟ اول حاجه الريسبونس فلترنج. رجع بس الفيلدز اللي الفرونت اند محتاجها، ما ترجعش اي حاجه زياده زي ما شفناها في موضوع الكوميونتي ده هنا. تاني حاجه وايت ليست للبروبرتيز اللي المفروض اليوزر يقدر يعدل فيها بس فقط، مفيش اي حاجه تانية تتقبل غيرها. تاني حاجه اعمل فاليديشن على مستوى السكيما، مش بس الاند بوينت، زي ما موجوده هنا في اي بي اي دوج، شرحناها قبل كده في فيديو في بلاي ليست بتاعت اي بي اي دوج. ودايما حط في دماغك وانت بتست اي بي اي عندك في السيستم ان انت تعمل تيست كيس تكفر الجزء ده الخاص بالبوبلة. وكده نكون خلصنا البوبلة، ثغرة بسيطة بس التأثير بتاعها كبير. لو هنختصر البوبلة في جملة واحدة، ان الاي بي اي بترجع او بتقبل تعديل بروبرتيز مش المفروض المستخدم يقرب منها. لو استفدت من الفيديو ده شيره مع كل زمايلك المهتمين بالاي بي اي سكيورتي، واكتبوا لي في الكومنتات رأيكم ايه في الفيديو، وجربوا بنفسكم وقولوا لي لقيتوا ايه. اشوفكم ان شاء الله في الحلقه الجايه، هنشوف الثغره الرابعه في الOWASP اي اي توب 10 اللي اسمها unrestricted resources consumption، وهنشوف ان شاء الله الريت ليميتنج فيها.